عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله نشوف لا ريبريزونطاسيون دو فيشر. الوغ باش نقدروا ندير هاد لا ريبريزونطاسيون اول حاجه غنطلقوا من لا ريبريزونطاسيون دو كرام كما كتشوفوا هنا عندي اون ريبريزونطاسيون دو كرام. غناخذوا هاد لا ريبريزونطاسيون غنحاولوا نقلبوها. كيفاش؟ اول حاجه لي كا هادو لي ليزون بلان نديروهم هكا. ابخي هاد لي ليزون اللي كيكونوا اون اغيير نحافظوا على نفس الشكل. شنو نحاولوا غنقلبوها وصافي. فوالا هادو اون اغيير. هنا عندي A B et C وهنا عندي D E et F. إلا لاحظتوا معايا راه هاد لوبريزونطاسيون هي نفسها هادي. فوالا باش تبان لكم مزيان A B C D E F سي لا ميم شوز. غناخدو لوبسيرفاتور ديالنا. لوبسيرفاتور ديالنا يكون واقف هنا droite et gauche. بالنسبه لهاد لوبسيرفاتور كيبان ليه كربون A كاين الفوق. الوغ يعني A غندير واحد ليزون بلون هكا. قلنا A كاين الفوق ما كيبان ليه A. بالنسبه فوالا A. بالنسبه لدي كاين لتحت يعني ما يبانش ليه. الوغ دي غنديرو دي هنا. بي فين كاين؟ بي كاين ا دروات. هو بي ا دروات. غنديرو ليزون دي ليزون بلان. كنخدمو دي ليزون بلان في هاد لوبريزونطاسيون يعني بي هنا ا دروات. بالنسبه لسي سي كاين ا غوش يعني غنديرو اون اوتر ليزون سي ا غوش. فوالا. وبالنسبه ل او سي او ا دروات او à droite et F à gauche. يعني هاد لي ليزون اللي كيكونوا اون اغيير ديما كيكونوا à droite وبالنسبه لي ليزون اللي كيكونوا اون افون كيكونوا باينين كيكونوا à gauche. بلاتي ناخذ واحد ليكزامبل باش تقدروا تفهموا مزيان هاد الريبريزونطاسيون. ناخذوا اكزامبل لي ليزون اون اغيير ولا ليزون اون افون. نديرو سي او دو اش ان اش او اش. نديرو اش ou bien نديرو CH3 NH2H. alors هادي لا ريبريزونطاسيون دو كرام حنا غنحاولوا نحولوها لا ريبريزونطاسيون دو فيشر. alors قلنا غنحاولوا نقلبوها هكا H et هنا عندنا OH CO2H. هنا عندنا NH2H CH3. قلنا لوبسيرفاتور ديالنا واقف هنا droite et gauche. كيبان لي هاد الكربون هاد الكومبوزي اللي كاين فوق يعني CO2H. اول حاجه غندير واحد ليزون. قلنا CO2H كيبان لي يعني كاين فوق هو CO2H. بالنسبه ل CH3 ما كيبانش ليه يعني غيكون لتحت. بالنسبه ل H ادروات وقلنا هاد لي ليزون اللي كيكونوا اون اغيير كيكونوا ادروات. فوالا H او H عندنا ا غوش او H ا غوش. بالنسبه ل NH2 à droite liaison en arrière NH2. وبالنسبه ل CH3 باردون بالنسبه ل H يكون à gauche. alors هذه هي الطريقه الاولى. عندنا واحد الطريقه اخرى يعني بلو سامبل ou bien بلو فاسيل لهادي. اول حاجه كنمشيو كنقارنوا بين هاد لي كومبوزي هادو كنقارنوهم. هنا عندنا الكربون ابخي عندنا الهيدروجين والاكسجين. قلنا الانرجي ديال الاكسجين كبر من الانرجي ديال الهيدروجين يعني هاد الكومبوزي غنعطيو رقم واحد. الو 1 2 3 4. باش نديرو هاد لوبريزونطاسيون كنديرو يعني غنديرو عادي ريبريزونطاسيون دو فيشر. ابري ديما داك الكومبوزي اللي عنده اصغر رقم في الترتيب ماشي في الكربون اصغر رقم في الترتيب غنديروه الفوق.
يعني سي او دو اش غيكون الفوق، واللي عنده اكبر رقم كيكون تحت، يعني سي اش 3 يكون تحت. ابري لي ليزون اللي كيكونوا اون اريير كيكونوا ا droite، لي ليزون اون اريير اش و ان اش 2 يكونوا ا droite. بالنسبه لي ليزون اللي كيكونوا اون افون نديرهم ا gauche، يعني او اش او الهيدروجين. فوالا هادشي اللي كاين اللي كاين في لا ريبريزونطاسيون دو فيشر. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد لا ريبريزونطاسيون مزيان، وما بقى لي نقول لكم استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، ونشوفكم في فيديو جاي ان شاء الله.